أخونا هون بال comment كاتب لي على أول شوام يجوا يحكموا حلب، يعني على أساس إنه هو عم بيضايقني. عزيزي أنا ما عندي مشكلة مع أي حدا أبدا، يعني على أساس هلأ مثلا حلب إدارة ذاتية وحلب يعني اللي حاكم حلبي. طب مو في رئيس حاكم كل سوريا؟ حلب والشام وحمص وحماة وغيره وغيره وغيره. أنا ما عندي مشكلة مع أي حدا بالدنيا، شو ما كان يكون مدينته، شو ما كان مذهبه، شو ما كان دينه، شو ما كان منشأه. بالنسبة إلي هاي القصص يعني ما بينحكى فيها أساساً، لشو نحكي فيها؟ الشيء الوحيد يلي بنظري بيفرق أنا كتاليا هو أخلاقك، هو وطنيتك، هو وقوفك مع الحق. هذا الشيء الوحيد اللي بيفرق واللي بيميزنا عن غيرنا فقط لا غير. أما من وين أنت، مين والدك، مين والدتك، مين، بحياتي ما شفت حدا وسألته أنت من بيت مين. اللي بيعرفني بالحياة الشخصية بيعرف هاي الشغلة عني، لا بسأله أنت من بيت مين ولا بسأله أنت من وين، وما بيهمني. بيهمني هو شلون رح يتعامل معي، محترم، أكابر، خلص، صلى الله وبارك. يعني هاي التفاصيل صراحة بتفرق عند الناس عن جد. بحس هيك الناس اللي رايقين. نحن حاليا بسوريا في عنا كتير أشياء نقلق عليها وشغلات نشيل همها أكتر بكتير، أنت من وين وأنا من وين، ورأي جينا رئيس حمصي ولا حلبي ولا شامي. نحن بدنا رئيس يحكم سوريا بالحق، بدنا رئيس يشيل هم الشعب السوري، بدنا رئيس يعيش الشعب السوري بدل ما كان عنا رئيس مموت الشعب السوري. عرفت شو اللي بيفرق؟ هذا بالنسبة إلي أنا اللي بيفرق، أما باقي الأشياء ما بتفرق أبدا. نقطة تانية، بالفيديو اللي قبل هاد أنا علقت عن وحدة عم تستقل وعم بتقلل من قيمة آخرين عايشين بالعاصمة دمشق. بغض النظر عن أي شيء، أنا عشت كل حياتي بحلب، ماشي، نص حياتي بحلب ونص حياتي برا سوريا. يلي شفته بحلب وبرا سوريا إنه كمان بحلب في هاي المناطقية على فكرة، مو بس بالشام، إنه أنت ابن المدينة وأنت ابن الريف ويي أنت من الضيعة ويي أنت واللي أثبت لي بعد ما طلعت من سوريا إنه معظم، وهذا الشيء بيعرفوه على فكرة كل الناس السوريين بس ما كتير بيحكوا فيه، معظم حملة الشهادات والمثقفين بسوريا هن من أهل الريف. السبب إنه أهل المدينة كانوا منشغلين في التجارة والصناعة، حتى التاجر بده ابنه يطلع تاجر مثله، ما عنده وقت إنه هو يدرسه. ففعلا حملة الشهادات والمثقفين هن من أهل الريف. ما حدا يتكبر على حدا وما حدا يشوف حاله على حدا، إنه بالأخير كلياتنا سوريين وكلياتنا أكلين هوا من الأخير، يعني ما حدا أحسن من حدا بشي.